السلام الله عليكم زوار متابعين قناة محمد امين. نبداو الفيديو ديالنا دائما وابدا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الصراحة الاخوان والاخوات خاصة شكرا لكم بزاف لا في المنصة ديالنا خاصة عبر الفيسبوك. نخلي لكم واحد الرابط في les commentaires الاخوات اللي تيبغيو يشاركوا معنا شنو شراو، شنو المشكل اللي لقاو في شي حوايج، غنخليه لكم تما في الرابط. ونرجعوا دابا الموضوع ديالنا. الموضوع ديالنا هو عروض بيم اليوم الجمعة 13 سبتمبر ولا 13 شتنبر 2024. بيم شنو دارت لينا؟ ما بقاش تجيب لنا ديك التلفازه ديالها. علاش ما بقاش تجيبها؟ علاش ما جابتهاش؟ ما جابتهاش حيت كازيون دايرنا المعقول، جايبين لنا تلفازات مزيانين مخيرين. بيم مازال عايشين في دوك التلفازات اللي القدام، ولكن دابا بخير داروا لنا هاد شاومي، هاد la marque شاومي. شنو ممكن نقولوا عليها كاول عرض يديرها لنا بيم؟ اول حاجة هو انها جاينا تلفازه اللي نقولوا عليها انها اندرويد ديال 12 pouces، فيها جميع شنو ممكن انك تتخيل اللي بغيتيه راه كاين. TNT، اندرويد TV، يعني اي حاجة تسول عليها ما عندنا ما نقولوا عليها. l'affichage ديالها والمسائل ديالها احسن من ديالهم هذيك ديال لايف ماكس. هي ب 1500 درهم. الصراحة العرض ديال كازيون ديال TCL بالنسبة لي انا افضل من هذا العرض هذا. ندوزو لباقي العروض وهذاك الشيء كامل غادي نرجعوا ليه في فيديوهات قادمة كيف عودناكم. يعني الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على ديك التلفازه، شنو العيوب ديالها، شنو هذه، وبالمقارنه مع TCL اللي جابت كازيون وشنو اللي كاين. بالنسبة للبيجامات جايبين لنا من 99 درهم حتى 179 درهم، على اختلاف واش يعني من ال tissu، يعني من التوب اشنو كاين. المهم هذيك ديال 119 درهم هذيك الصيفية صافي دابا مابقاش يدخل الصيف، يعني هما دايرين لها liquidation ناقصين فيها تقريبا واحد 20 درهم. وبالنسبة لباقي العروض كيف تشوفوه كاينين هاد فرشات ديال الاسنان هادو ديال 50 درهم. عندنا عاوتاني فرشات لتنظيف الوجه، يعني اي حاجة عندها علاقة بالتنظيف. هادوك ديال النيف تحيدوا les points noirs، يعني كاين بزاف. كيف تشوف العروض من 49 درهم عاوتاني حتى ل 100 درهم. هادو ما يمكنش دابا نهضر عليهم ولا نقول لكم اشنو اللي كاين، خاصني نرجع عليهم في فيديوهات كل وحده. انا كما تندير معكم ديما راه رجعتوا للقناة هكذا تندير، تنجي تنبدا عاوتاني الفيديو الاولاني غير باش تعرفوا الاثمنه، الفيديو الثاني تنبداو ما كاين غير شلخ وحل، شلخ وحل، ونهضروا على كل حاجة شنو اللي لايقة شنو اللي ما لايقاش. عندنا هذيك العلاقات 10 ديال العلاقات تقريبا ب 20 درهم، يعني 2 دراهم العلاقة. هادو كيف تشوفوهم راهم كاملين بلاستيك. عندنا هذيك tondeuse دايرة 129 درهم، tondeuse اخرى دايرة 99 درهم، tondeuse اخرى حتى هي عاوتاني حتى هي مهم حتى هي مزيل الشعر 100 درهم. يعني تيبداو عندنا من 100 درهم وانت غادي حتى 129 درهم بالنسبة les tondeuses. هادو غادي نرجعوا لهم كاملين ونقولوا شكون اللي ممكن يستعملها، واش رجالية ولا نسائية، ولاش ممكن تستعمل في عرض اخر في فيديو اخر اعتذر. بالنسبة لل coffre-fort داير لي 349 درهم، نقصوا ليه في الثمن حيت ما تمشاش ليهم. تيجينا بالسويرتات، هذاك تيتحل بالسويرتات والكود، ممكن دير الساروت ممكن دير الكود. عندنا هذاك موزع ديال المشروبات كيف تيجي تيجينا بالروبيني ديالو بحال شي citerne ديال شي كاميو، راهو داير لي 110 درهم. هذاك راه تيهز 3 يطرو. الناس اللي باغيين يديروا الزيت والمسائل رجعوا ليه حتى هو في فيديو قادم وغادي نهضروا عليه حتى هو واش لايق ولا لا، واش جاز رقيق ولا ما رقيقش. حنا ما تنبغوش نعطيو النصائح واش تاخذ ولا ما تاخذش حتى نرجعوا الفيديوهات معايا. الله محطوطين العروض، حنا بغينا نزربوا نحاولوا نعطيكم الاثمنه. عندنا هذاك منظم ديال البيض شوف كي جابوه داير ليه بواحد 30 درهم. عندنا مجموعة ديال العلب ديال البلاستيكية كيف شفتوها ب 22 درهم، هذوك راه 3 البواطات. عندنا عاوتاني ب 13 درهم 4 ديال البواطات. عندنا هذاك ابريق ولا الخليط هذاك ديال البلاستيك، هذاك ال mélangeur جايبينه 35 درهم. ايوا صافي كيف تشوفوا. الاخرين ما كاين لاش نهضروا عليهم. قطاعات واللعيبة باش هذاك الجيب باش تصايبي الحلوة دايرين لي واحد 9 ديال الدراهم. هذيك ديال الثومه عاوتاني دايرين لها واحد 13 درهم. حكاكه عاوتاني دايرين لها 29 درهم. كيف تشوف العروض الاخرين الصراحة بان ليا عاديين، عروض عاديين ما كاينش زعما شي حاجة. كرسي قابل للطي بالنسبة للوليدات الصغار 80 درهم. هذاك خصني نرجع نجيب لكم صوره ديالو تكون قريبه للواقع. تلاقاو في الفيديو القادم. انا نحاول دابا نمونطي باش نلوح لكم الفيديو اللي عليه ال critique.